السلام عليكم. أنا رانيا. أنا بتكلم معاكم من مطبخي. والنهاردة أشارك معاكم أول وصفة نعملها مع بعض. هي وصفة سهلة جدا وطعمها جميل جدا وسريعة جدا جدا، وهي النوتيلا كريب أو كريب بالنوتيلا. احنا نعملها بطريقتين، بستروبري صوص هنعمله مع بعض، والكلاسيك العادية. هنحتاج نص كوباية فراولة. أنا هستخدم فراولة مجمدة. هنحتاج معلقة كبيرة سكر، معلقة كبيرة نشا، نص كوباية مية. هنحط نص معلقة صغيرة فانيليا ورشة ملح. هندوب أول حاجة النشا مع المية كويس جدا، بس أهم حاجة إن هو ما يكلكعش خالص ويبقى دايب 100%. وبعدين هنحطه على جنب لحد ما نحتاجه. كده اتأكدنا إن هو دايب، بس أهم حاجة 100%. بعدين نحط الفراولة في حاجة، حلة أو طاسة تبقى سورها عالي شوية. ممكن تستخدموا فراولة فريش لو انتوا عايزين، بس ممكن تحتاجوا تزودوا كمية المية شوية. هنحط على الفراولة السكر وهنحط الفانيليا. بعدين هنحط رشة ملح، هنحطهم على نار متوسطة لعالية. يستحسن دايما لو حد مثلا أول مرة تجربوها أو كده ما تعلوش نار قوي علشان تبقوا متحكمين فيها أكتر. هنستنى لحد ما يختلطوا شوية مع بعض والسكر يسيح، وبالنسبة للفراولة المجمدة ان هي تسيح شوية. وبعدين هنضيف بقى النشا، وبعدين هنقلب بقى زي ما انتوا شايفين اهو بدأت تتقل، والفراولة بدأت تستوي وبدأت تصغر شوية. اذا انتوا حابين الصوص الفراولة بتاعكم يكون مثلا انعم او فراولة فيه اصغر، فممكن وهي على النار تهرسوها شوية بشوكة او بالمعلقة اللي انتوا بتقلبوا بيها. بس انا بحس ان كده شكلها احلى وطعمها بيكون احلى. لكن دي حاجة برضو اوبشن، يعني على حسب كل واحد بيحب ايه. زي ما انتوا شايفين القوام بتاعها ازاي حلو. ولا منها مية خالص، ولا منها تقيلة زي الجيلي. فدي بتبقى مثالية لأي حاجة عايزين تضيفوها عليها، زي مثلا آيس كريم، مثلا فانيليا، أو ممكن وافلز، ممكن مثلا تشيز كيك. على حسب يعني زي ما تحبوا، ممكن بان كيك كمان. شايفين اللمعة بتاعتها ازاي جميلة، واللون الأحمر ده من غير أي إضافة ألوان ولا أي حاجة. بعدين دلوقتي هنجيب نص كوباية ويبنج كريم أو كريمة خفق، وهنزود عليها معلقتين كبار سكر بودرة. أنا بالنسبة لي السكر البودرة بيكون أنسب في الخفق بتاع الويبنج كريم، علشان اوريدي يعني مش بياخد مجهود عشان يدوب. و... وانا يعني معلقتين سكر بتكون كفاية ان هي يدوب تبقى مسكرة. اذا انتوا بتحبوا السكر زيادة شوية فانتوا ممكن تزودوا، بس كفاية السكر اللي في النوتيلا، يعني مش محتاجين تزودوا سكر اكتر من كده. دلوقتي دي العجينة بتاعة الكريب نفسها. احنا هنستخدم هاند بلندر، انتوا ممكن تستخدموا خلاط. هنحتاج كوباية ونص حليب، كوباية دقيق، معلقة كبيرة سكر، نص معلقة صغيرة فانيليا، رشة ملح، وبيضة. آم، في ناس بتحط بيضتين، بس بيضة واحدة كافية جدا ان هي تخلي العجينة مظبوطة، علشان ما يبقاش طعمها فيه بيض وما تبقاش زفرة. انا الاول هحط كل المكونات على الحليب، ويدوب بس هقلبهم علشان اقدر احطهم على بعض في الهاند بلندر او الخلاط. اهم حاجة بس انه انتوا تعملوها ان لما تيجي تحطوا الحاجات في خلاط تحطوا المكونات السائلة الاول، علشان الدقيق ما يلزقش في القعر لو اتحط الاول. فممكن تحطوا الاول مثلا حليب، وبعدين بيض، وبعدين اي حاجة بقى، بقية المكونات كلها على بعض مفيش مشكلة. بس زي ما انتم شايفين حطينا المكونات السايلة، وبعدين حطينا الدقيق، وهنخفقهم مع بعض. ما بتاخد أقل من دقيقة بالظبط. وأهي طلعت معانا ناعمة جدا، سموث جدا، مفيش أي كلاكيع، مفيش أي حاجة. الناس اللي عايز تستخدم مضرب بيض ممكن برضو تستخدموه، مفيش مشكلة خالص، بس هتحتاجوا ان انتوا تصفوها في مصفى. هنحط حتة زبدة صغيرة في طاسة. لو انتم مبتدئين ومش بتعرفوا تقلبوا الكريب يستحسن تستخدموا طاسة يبقى السور بتاعها واطي، ولازم تبقى حاجة نون ستيك زي التيفال.
وهحط انا نص كوباية ربع كوباية من العجينة بالميجرينج كاب علشان يطلعوا كلهم قد بعض بالظبط ونفس السمك بالظبط. وهنوزعها زي ما انتوا شايفين كده، بحيث ان هي تبقى كلها نفس السمك. هنحطها على نار متوسطة في الأول علشان ما تلسعش مننا، وأول ما الإدجز بتاعتها الجوانب بتاعتها تبقى تلم زي ما انتوا شايفين كده وما تبقاش لازقة خلاص، يبقى ممكن نقلبها. لو لقيتوها لسه لازقة يبقى ما ينفعش نقلبها، يبقى هي لسه ما استوتش. اهي خلاص بقت كلها مش لازقة، فهنقلبها بسهولة. اهي مش لازقة خالص واتقلبت بسهولة جدا عشان العجينة مظبوطة، وزي ما انتوا شايفين كده لونها ازاي جميل. بعدين هنجيب بقى نوتيلا على حسب انتوا يعني تفضلوا كمية قد ايه، بس المفروض نحط مثلا معلقة كبيرة او معلقة ونص مش اكتر من كده. آم، في ناس بتفضل ان هي تحشي الكريب بعد ما يستوي، كله يستوي ويطلع من على النار، بس طبعا يعني لما نحشيه وهو على النار بيكون دافي والنوتيلا بتسيح، فبتكون اسهل في التوزيع وبيكون طعمها احلى يعني. هنوزع النوتيلا في الكريب في نص الكريب بالظبط، يعني على نص الدايرة كده. هنوزعها كويس. بس بعد ما نوزعها هنطبق الكريب الأول على 2. لو انتوا لسه مبتدئين في المطبخ يعني ممكن خلي بالكوا تتلسعوا، حاولوا ان انتوا تستخدموا السباتشولا او حاجة يعني تبقى انتوا عارفين تستخدموها احسن، بحيث ان انتوا ما تلسعوش. وبعدين هنطبقها على 4 لحد ما يبقى شكلها ربع دايرة وبس، وهنشيلها من النار. ادي اهو مرة تانية. اهم حاجة لما احنا نيجي نحط الزبدة نحط كمية صغيرة جدا، علشان واحنا بنوزع العجينة تتوزع معانا مظبوط ما تتحركش معانا. وزي ما انتوا شايفين اهو، لو انتوا حابين برضو تمسحوا مثلا الطاسة بمنديل فيه زبدة او زيت مفيش مشكلة، ممكن برضو تتمسح بفرشة. اهو زي ما انتوا شايفين هنا برضو الادجز بتاعت العجينة لمت شوية، وده معناه ان هي استوت. هنقلبها اهو، اللون برضو طبعا بيرفكت بالظبط مظبوط، عشان احنا ماشيين يعني مقادير مظبوطة، كل حاجة مظبوطة. هنجيب برضو النوتيلا وهنوزعها على نص الكريب. لو انتوا برضو مش confident قوي يعني، خايفين ان هي تتحرق منكم، يفضل ان في المرحلة دي اول ما تتقلب نوطي النار شوية علشان ما تتحرقش مننا واحنا بنوزع النوتيلا. احنا ممكن انا بحبها طرية، بفضلها طرية. اذا انتوا بتحبوها مقرمشة فممكن بعد ما تطبقوها خالص وتبقى ربع دايرة تحطوها تتحمر شوية، تسيبوها مدة أطول شوية على النار، هتقرمش معاكوا وهتغمق شوية وهتستوي أكتر شوية. أو هنطبقها برضو على 4، اهي بقت ربع دايرة. بس أهم حاجة إن احنا نمسح الطاسة بمنديل بين كل مرة والتانية. ده بالنسبة لي التوبينجز اللي أنا هحطها. يبقى عندي صوص فراولة، ويبنج كريم، وسيرب شوكولاتة هيرشيز، وشوية مكسرات. ده أو الكلاسيك هرش عليه شوية سكر بودرة. برضه ده مش ضروري يعني، ممكن تكتفوا بالحلاوة اللي في النوتيلا، يعني مش ضروري سكر بودرة، بس بيدي شكل جمالي، بيبقى شكلها جميل يعني. وبعدين نحط بقى ايه الشوكليت سيرب بتاعنا.
ودي اهي التوبينجز الاوبشن التاني. الستروبري صوص اهو بيرد شوية ومسك نفسه شوية ولونه جميل، وزي ما انتوا شايفين اهو القطعة بتاعت الفراولة باينة. هنحط فوقيها الويبنج كريم. لو مش عايزين تحطوا الصوص فراولة وتحطوا بس كريمة مفيش مشكلة برضو. ونحط رشة مكسرات وبس كده. ده شكل الطبق بتاعنا، ده أول واحد أهو، وده الكلاسيك. بس زي ما انتوا شايفين أهو ده النتيجة النهائية. كريب بيتقطع بسهولة، طعمه جميل. الصوص فراولة مديله إضافة جميلة جدا. النوتيلا جوه دافية وبتسيح، وفي نفس الوقت الويبنج كريم بيكسر شوية من كل الحاجات اللي فيها سكر دي، وبيخليه غني شوية. وده الكريب التاني كلاسيك، برضو طعمه جميل، طعمه شوكولاتة أكتر. برضو نفس الحكاية، النوتيلا دافية وبتسيح والحقيقة يعني انتوا فعلا لازم تجربوه، وان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة دي. واتمنى ان انتوا تعملوا لي سبورت وتعملوا لي سبسكرايب وتعملوا شير للفيديو لو عجبكم، ولو جربتوها قولوا لي رأيكم.